خلاك؟ لك قول عم يستناني. لا مين؟ ابو سطيف؟ لك دبش عظامي. لا لا اوعى، مو هلا تحكوا بالبيت، والله لاشتري الدنيا كلها والله. يسلم لي. علي ابو سطيف. اهلين اهلين ابو حدو. شو شايفك بداري؟ اي والله اي والله يا ابو فتحي، عفوا اي والله يا ابو حدو، ماشي بالطريق طالع من السهرة لقيت الباب مفتوح، خفت لحد يشوف في خير ان شاء الله، خفت يكون في شيء عندك. الحمد لله لا لا الحمد لله الحمد لله على سلامتك، منيح. لا ما في شيء ما في شيء. شو هذا اللي بيدك؟ شو ها؟ ايه صح، شو جابوا لايدي؟ شو ها؟ والله ما بعرف مين حطه بايدي. لا خو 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 والله مو قصدي، فركشت مثليته. لا تاخذني بحده، لا تاخذني. ايه حطه وسلم على سطيفه. ايه ايه بيوصل بيوصل ابو حده بيوصل خاطره. شو هذا يابي؟ معقول ابو سطيف اجى ليسرق الفانوس؟ والله هذا اللي انا مستغربه كمان، مع انه هذا زلمه معه مصاري خير الله، معقول يفوت لحتى يسرق فانوس؟ وشو قال بيطلع منه مارد؟ فوت خلينا نلطي، فوت فوت لنشوف مين كمان في حرامي. ولي لك شو هالصدفة يا ديبو؟ لك باب الدار تبع ابو حدو مفتوح. ولي شو هاد؟ لك الفانوس ناطرني على البحرة. لك شو هالليلة الأنيسة يا ديبو؟ لك شو هالليلة الحلوة هي؟ تعا حبيبي تعا، تعا يا عمري تعا، من زمان عم بحلم فيك أنا. ديبو شو عم تعمل بداري انت؟ ابو حدو، مشان الله تواخذني ابو حدو، ليش انا مو بداري؟ دخيلك ابو حدو، انا عندي مشكلة، بمشي وانا نايم ابو حدو، وانا نايم بمشي ابو حدو، ابو حدو بمشي انا نايم. ايه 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 وانا نايم بمشي. العمى لك طلع كمان ديبو حرامي. فوت فوت لنشوف شو اخرتها، فوت خبى فوت. هو هو بذاته. إيه لا مو هو، ولك عيب الشوم عليك يا ابو قاسم، ولا عم تسرق صديق قلبي ابو حدو، يا عيب الشوم عليك. لا عم شوفه بس، عم شوفه، حبيت شوفه انا. حطه من ايدك، ما عم بسرقه. حطه من ايدك. والله ما عم بسرقه. يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم، عم تسرق حبيب قلبي وصديق قلبي ابو حدو. ابو حدو شو هاد؟ يا سلام عليك يا صديق قلبي ابو حدو. يا سلام. كمان انت سعدو، تفرج عليه واتركه. صديق قلبي ابو حدو، انا ابو يخرب بيتك ابو قاسم، يخرب بيتك عم تسرق. عجبك يا ابي عجبك، العمى راح يطير اعلي. طلعت ساكن بين قوبة حرامية انا. فوت جايك ابو عبدو فوت.